ابتدت الشقة كلها تغرق مية. بس المرة دي الشقة اتحولت لحيطان وبس. مفيش باب ولا مخرج، وأنا جواها، والمية عمالة تعلى تعلى بشكل مخيف، بشكل يخض ويرعب. سحر اسود في البيت ده، محدش هيسمع صرختك، فاقفل النور واستعد. أنا منى، وهحكي لكم أغرب حكاية حصلت لي من سنتين وغيرت مجرى حياتي كلها. كنت بعمل برنامج رعب على القناة بتاعتي اسمه منتصف الليل مع منى، وفي مرة جهزت الحلقة أناقش فيها خرافات الجن والعفاريت. يا جماعة قررت والله أروح العظيم المقابر المقابر أهدى من وفتحت الأوضة لايف عندي. من هناك مفيش أي الساعة حاجة 12 تخوف. بالليل لحد الساعة شايفين 3 مفيش الفجر، حاجة، كله هزار. وما همنيش ولا حاجة. كنت بتحدى المتابعين وأقول لهم عفاريت إيه وجن إيه اللي بتخافوا منهم. ما كانش في حاجة بتحوق معايا ولا بتهزني ولا تخوفني، لحد ما لقيت ناس كتير بتعمل لي منشن على فيديو لبلوجر مشهورة بتقول فيه إن عندها شقة قديمة وإنها مسكونة بجن على البحر، على البحر مباشرة، وإن الشقة دي واقعة في قرابيزها ومش عارفة تبيعها ولا عارفة تتصرف إزاي. لما شفت الفيديو قعدت أضحك وقلت لنفسي أسلوب عبيط قوي عشان تركب الترند. وبقيت كل يوم أصحى على كمية منشن بعدد كبير. ساعتها كلمتني إسراء صاحبتي، قالت لي أنت يا بنتي عبيطة، روحي الشقة دي وافتحي لايف تيك توك ولا لايف يوتيوب لمدة 12 ساعة، ده أنت هتلمي فلوس قد اللي كسبتيه طول عمرك. قلت لها يعني أنت شايفة كده؟ قالت لي وبكل حماس طبعاً. ساعتها كلمت البلوجر دي وقلت لها إني عاوزة أجر منها الشقة. في الأول رفضت وقالت لي إنها زهقت من كتر ما كل يوم واحد يأجرها ويسيبها. ولما لقيتني مصممة وحسبت الموضوع في دماغها إنه هيبقى ترند وهيجيب فلوس، طلبت مني مبلغ كبير جدا مقابل إيجار ليلة واحدة بس. قلت لنفسي ده أنا لو كنت مأجرة فيلا في مارينا ما كنتش هدفع المبلغ ده كله. المهم إني وافقت، وأنا عارفة وواثقة إني هكسب مبلغ كبير من اللايف وهجمع الهدايا اللي بتجيلي على التيك توك، وإني واثقة ومتأكدة إن لا في لا عفاريت ولا جن ممكن يطلعولي. وفعلا رحت الشقة الساعة 12 الظهر وحضرت معدات التصوير، وعيني غفلت ورحت في النوم شوية. وصحيت الساعة 7 بالليل، ثبت الكاميرا وشغلت اللايف وبدأت أتكلم وأقول بمنتهى الثبات: ها يا جماعة، أنا لايف أهو من شقة الرعب، الشقة المسكونة اللي حذرتوني منها، وعايزة بقى الأشباح تطلع لي. طبعا كنت بقول كده بمنتهى السخرية، يلا أنا جاهزة. وقعدت أهزر وأضحك وأتريق، والمتابعين كلهم يحذروني ويقولوا لي خدي بالك انت كده بتستفزيهم. قلت لهم وانا عمالة اضحك بأعلى صوتي ولا يهمني، وقعدت اهرج وهزر. وفجأة لقيت كذا تعليق بيكتب لي خدي بالك في ظل اسود عدى من وراكي. قلت لهم بمنتهى القوة ولا يهمني، وطبعا فاكراهم بيهزروا وبيحاولوا يخوفوني، لحد ما فجأة شاشة الكاميرا اسودت. افتكرت إنها فصلت مع إني شحنة البطارية كويس، لكن لقيت الشاشة كلها اتحولت لسودة، وبعدين النور قطع. لأول مرة أحس بالخوف، وحاولت أدخل المطبخ أدور على كبريت ولا ولاعة عشان الدنيا بقت كحل وما كنتش شايفة إيدي حتى، بس ما لقيتش حاجة أنور بيها. وبعدين فجأة لقيت ضوء جاي من آخر أوضة في الشقة، رحت عليها ودخلتها، وفجأة الباب اختفى. أيوة باب الأوضة اختفى بعد ما دخلت. خفت قوي قوي،
وجسمي كله بقى يتنفض، وقعدت أصرخ. وبعدين لقيت صوت بينادي عليا بيقول لي منون منون. وبص لقيت أخويا حسن. قلت له بلهفة حسن. بس ازاي وانت ميت؟ ازاي وانت ميت من 7 سنين؟ بس ما همنيش برضه. لقيت نفسي بجري عليه بحضنه، وبعد ما حضنته وقع على الأرض، ولقيت مشهد موته بيتعاد قدامي من تاني بكل ألمه وقسوته. حسن مات بسبب الكورونا وهو محبوس في المستشفى. لقيت حسن بيموت قدامي وانا بصرخ وبقول له قوم يا حسن، قوم يا اخويا، ما تسيبنيش لوحدي. كنت بشوف موته لحظة بلحظة قدام عيني وانا عاجزة، مش قادرة انقذه، مش قادرة اعمل حاجة، لحد ما الدكاترة قالوا لي البقية في حياتك. فجأة المشهد ده كله اختفى من قدامي، ولقيت باب الأوضة اتفتح. جريت بسرعة علشان أخرج. بعدها حصل حاجة غريبة قوي. ابتدت الشقة كلها تغرق مية، بس المرة دي الشقة كلها اتحولت لحيطان بس، مفيش ولا باب، وأنا جواها والمية عمالة تعلى بشكل مخيف، بشكل يخض ويرعب، لحد ما المية غطت جسمي كله ووصلت للسقف، وما بقتش قادرة أتنفس. حاولت أقاوم بكل قوتي، بس ما قدرتش. وفي الآخر خلاص بطلت أعافر مع الموت، استسلم. وفجأة المية اختفت ولقيت نفسي لسه عايشة. أيوة أنا عايشة، ما متش. أخدت نفس عميق. ياه، كان بيني وبين الموت شعرة، بس لسه النور في الشقة ضعيف. بقيت خايفة أتحرك، أو بمعنى أصح مش قادرة أتحرك. وفي لحظة سمعت صوت ماما بينادي عليا وبتقولي يا منى، الحقيني يا بنتي. دخلت الأوضة من تاني، لقيت ماما وواحد جاي عليها من ظهرها في إيده سكينة. جريت ألحقه بس اختفى. أيوة اختفى. لقيت ماما بتصرخ، خدتها في حضني، قلت لها ماما، يا ماما. لقيتها ماما ماتت. قعدت أعيط وأصرخ وأقول كفاية بقى، أنا تعبت، أنا عايزة أمشي، أنا تعبت، حرام عليكم. وبعدين ابتدت النار تقيد في الشقة، والأوضة اتقفلت عليا، والنار مسكت في الأوضة ومسكت فيا، وأنا أصرخ بكل قوتي. في الآخر النار مسكت فيا وفي جسمي كله، وبعدين حسيت بروحي بتطلع مني وبس. بعدها لقيت نفسي نايمة جوه الأوضة اللي في الشقة. الساعة بقت 7. جريت بسرعة وسبت معدات التصوير كلها وطلعت بره الشقة أجري. ولحد اللحظة اللي أنا بحكي لكم فيها دي مش عارفة اللي مريت بيه ده كان إيه. يمكن كان كابوس، ولا الأشباح كانت بتلعب بعقلي. بس أنا لقيت في إيدي علامة شكلها غريب، ولما رحت للدكتور وسألته عن العلامة دي قال لي دي آثار حرق شديد، وأنا متأكدة إن ما حصليش أي حرق إلا لما كنت في الشقة والنار محوطاني. ومن يومها وأنا بطلت أقدم برامج، ولحد النهاردة بفتكر كل عذاب الليلة دي، ومش عارفة إذا كان اللي حصل ده حقيقة فعلا ولا مجرد كابوس مرعب
مش عاوز يطلع من دماغي ولا هيطلع منها لحد ما أموت. والنهاردة قررت إني أطلع تاني بس عشان أقول لكم نصيحتي ليكم: اوعوا تستهونوا بالأشباح أو الجن، لأن على قد ما بتستهين بيهم على قد ما هتشوف العذاب. يا ترى تفتكروا ممكن منا ترجع الشقة دي تاني؟ طيب ولو حصل، يا ترى ايه هي الحاجة القوية قوي اللي ممكن تخليها تروح الشقة دي؟ لو عجبتكم القصة نتمنى تدعمونا بلايك وشير وكومنت عشان الاستمرار مع قناة سحر اسود. الرعب لسه ما بدأش.